اهلا وسهلا بنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيانين. هذا الجزء الثاني من الفيديو اللي حطيت لكم من قبل. كنت درت لكم التضريس جا على هذا الشكل هذا. يعني دابا غادي ندير فوق منه هاد السنينات. انتم كتشوفوا كيجي الشكل نتاعو رائع. بالنسبة للفيديو اللي من قبل كنت درت لكم في هذا اللون، دابا غادي ندير لكم في هذا اللون لحقاش مازال ما ساليتش الدورة. وهنايا يعني بالنسبة للتضريس راه كنديرو انا على جوج شعرات الحرير، وكنجي لهنا يعني كل لون كنبداه باللون تاعو. مثلا هنايا جيت ساليت هذا اللون هذا ودرت هنايا عقده، وغادي نبدا دابا من هاد العقدة هادي. هنايا غادي نجي لهنا، يعني فهاد العوينات، هاد الطلعة هادي كاملة فيها عوينات، يعني كل عوينه كندير فيها تضريسه نتاع الواحد بهذا الشكل هذا. هنايا بالنسبة للمبتدئات ديروا الحرير غير قصير باش ما يتنتفش لكم مع هاد التضريس اللي كتكونوا دايرينه من قبل، او لا خصكم تعرفوا كيفاش ما يقيس لكمش هاد الحرير اللي كتخدموا به التضريس اللي من قبل. بالنسبة هنا هاد الخيط الاول غادي نزيد عليه شوية ونقطعه. نتمنى تكونوا كتشوفوا، يعني كيبان لكم واضح. كنحاول ما نزربش لحقاش هاد التضريسه غادي نديرها لكم كاملة، يعني سهلة. خصكم تتقنوا التضريس نتاع الواحد. هنايا غادي نقطع هاد الحرير اللي هو في اللون التضريسات اللي من قبل. صافي دابا غادي نمشي مع هاد التضريس هذا. هنايا كل عوينه كنضرب فيها وندير تضريسه. بالنسبة هنايا يعني باين كل عوينه كنديروا فيها تضريسه، ولكن فاش كنجيو لهاد الحبكات يعني احنا ديك الساعات عيننا ميزاننا كنبقاو نضربوا على حسب يعني التباعد ما بين تضريسه وتضريسه، عيننا ميزاننا. انا وصلت لهذه نتاع الراس، يعني هذه هي القبة التضريس ديال هاد التضريسه هذه غادي نضرب فيها، وحتى هي غادي ندير فيها تضريسه صغيرة اولا سنينه على هاد الشكل هذا. هانتوما دابا انا ساليت هاد الطلعة هادي، غادي نرجع لهاد الحبكة. اول حاجة بعدا ما كنجيش نضرب هنايا، كنحاول نضرب في اول حبكة نضرب فيها على هاد الشكل. هنا درت سنينه على هاد الشكل، وهنا كنبعد انايا عيني ميزاني كما قلت لكم. دابا غادي نبعد شوية بحال هكا هكا. على هاد الشكل هذا. بهذا الشكل هذا حتى كنسالي التضريسه. وهنا كنجي لهذه الاخيرة حتى هي كنضرب فيها باش كنحكموا التضريسه نتاعنا. كندير فيها سنينه بهذا الشكل. ودابا غادي ننتقلوا فوق الحبكة، كنضربوا وكنجي لهنا عاوتاني نبدا سنينه اخرى. وصافي. وهكا كتجي هانتوما كي كتشوفوا التضريسه كتجي صراحة رائعة، وانتم كتشوفوها قدام عينيكم كيفاش كتجي. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر ومع درس جديد ان شاء الله.